السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي طلبة طلاب Primary 5، أهلا وسهلا بيكم. With you Mr. Mohamed El-Nady. Today inshallah we'll complete Theme 1 Number Sense and Operations, Unit 1 Decimal Place Value and Computation, Concept 1 Decimal to the Thousandth Place. Are you ready to start now the new lesson? Please with me, with your pencil and your notebook to solve with me. Today, inshallah, we'll start a new lesson. This lesson, it's lesson 6. Lesson 6 here speak about rounding decimals. Rounding decimals. Topic semester of the rounding, it's not new. Rounding دوت lesson مش جديد علينا، لا ده احنا اشتغلنا فيه في primary 2 و 3 وكمان في primary 4. primary 4 كمان خدناه اكتر وعرفنا الميثودز بتاعته. تعال بينا افكرك ايه الميثودز اللي كنا خدناها في primary 4 وازاي كنا بنشتغل عليها، وهي نفس الميثود اللي هنشتغلها تاني في primary 5. خدنا يا مستر different strategies to round decimals. التو methods اللي خدناهم or two strategies اللي خدناهم يا مستر فيهم. Number 1 it's called midpoint strategy. Midpoint strategy. Midpoint strategy. This is the first method. And the second one it's rounding rule strategy. والراوندنج حبايبي يعني عامل زي الاستيميت، عامل زي الابروكسيميت كده، بقول تقريبا النمبر ده ممكن يكون كام. It's between what and what. تقريبا النمبر ده ممكن يكون كذا. وزي ما اتفقنا اصلا قبل كده في برايمري 4 قلنا فكره الراوند ده مهم جدا. لو انا رحت لعمو الكاشير وطلب مني ان احنا نعمل كالكوليت او ان انا احسب معاه او اراجع معاه، صعب ان انا هعمل معاه ادنج لكل الديجيت، فانا بحاول ان انا اجيب اقرب نمبر للكلام دوت عشان اقدر احسب ايه حاجه كده بسرعه. خلاص كده تمام. فتعالوا بينا نشوف how can we do the rounding and how can we do this method. In the first أول ميثود عندنا يا مستر نتكلم عنها هي الميثود of the midpoint. Label the midpoint of the number line. Place the given decimal number at its proper location. طبعا ممكن يجي لي في الإكزام يطلب مني by using the midpoint method find the answer، أو ممكن يطلب مني السكند ميثود، أو ممكن يسكت خالص وأنا بختار الطريقة اللي تريحني. طيب إيه يا مستر الميد بوينت of the number line اللي إحنا ممكن نشتغل عليه؟ The first question, letter A. Round 15 and 8 tenths to the nearest whole number. To the nearest whole number. والwhole number هنا يا مستر يعني الونس، والونس دوت اللي هو الديجيت اللي هو before decimal point. اوكي يلا بينا نشوف فين ال 15.8 how can we write it، ازاي نجيب النمبرز. فأول حاجة بعملها ببدأ أشوف ال 15.8 نجيب نمبر طالما هو عاوز to the nearest whole number الونس، يبقى انا كلامي بس لغايه قبل البوينت. اوكي طيب 15.8 ده نمبر اكبر من ال 15 رايت. خلاص اوكي يبقى انا اكتب هنا داون 15 and up بنجيب النمبر اللي بعديه على طول اللي هو الهول نمبر اللي بعديه على طول اللي هو كام؟ قال لي 16. اوكي يبقى انا اول حاجه جبت نمبر يكون ال 15.8 دوت in between، يكون ما بينهم هما الاثنين. طب ينفعش يا مستر اكتب 14 او 13؟ لا انا كده ببعد قوي، هات نمبر اقرب حاجه ليه على طول. فال 15.8 هي ما بين ال 15 and 16. كويس جدا. الميد بوينت هنا it means ان انا كمان بجيب النمبر in the middle between 15 and 16. يا ترى ايه النمبر اللي in the half في النص ما بين ال 15 وال 16؟ فبقول له it's 15.5. واحنا دايما كنا متعودين ان انا دايما كنت بكتب النمبر داون وبزود عليه الفايف اللي في الاخر دوت. طب هي 15 لما اجي ازود لها 5 يبقى لازم تكون after decimal point، فتبقى 15.5. 15.5 اوكي. ودلوقتي يا مستر بنسال يا ترى ال 15.8 ديت it's located where؟ اوكي where is its place؟ يا ترى مكانها فين؟ يا ترى مكانها before 15.5 ولا بعد ال 15.5؟ لازم يكون مكانها هنا في النمبر لاين. يا مستر طالما هي 15.8 يبقى after 15.5 15.6 15.7 15.8. يبقى هو دوت its place. ودلوقتي كنا بنسأل نفسنا يا ترى ال 15.8 أقرب لل 16
ولا لل 15؟ ها ايه رأيكم؟ لا يا مستر it's nearest to 16. So 15.8 when I do round it's approximated to 16. يبقى هي أقرب لل 16 مش لل 15. يبقى again how can we solve again؟ أول حاجة بنحدد أنت عاوز rounding to which place؟ قال لي الهول نمبر. أقول له خلاص whole number عندنا اللي هو الونس، فرحت رايح للونس عندنا اللي هي ال5 ديت اللي هي مع ال1 كمان يبقى 15. قلنا يبقى النمبر دوت between 15 and 16. وكمان جبنا الميد بوينت عشان نشوف النمبر ده يا ترى أكبر من ال 15.5 ولا أصغر منه، وبعد كده سألنا نفسنا يا ترى هو أقرب لل 16 ولا لل 15. يلا again another question، وده كمان موجود معانا في البوك كتاب المدرسة كمان، اللي هو معانا 3.54. أسأله إن النمبر ده عاوز تعمله to the nearest إيه؟ فقال لي to the nearest tens. أقول له تمام. التنس عندنا اللي هي ال 5، فقال لي خلاص يبقى هننزل ال 3.5 زي ما هي، واللي اكبر من 3.5 على طول هو مين؟ قال لي 3.6. اقول له كده تمام. يبقى انا خدت واحد قبليه وواحد ايه؟ بعديه. طب ازاي نجيب الميد بوينت؟ ما تنساش عشان تجيب الميد بوينت بناخد ال 3.5 زي ما هي ونزود لها كمان 5. طب يا مستر نزود لها بوينت زي اكزامبل ايه؟ اقول له لا، ما خلاص الديسيمال بوينت اصلا موجوده. خلاص كده تمام؟ طيب تمام. يبقى النمبر in the middle between 3.5 and 3.6 it's 3.55. كويس جدا. واسال نفسي يا ترى ال 3 and 5400 دي مكانها فين؟ شاطرين حبايبي، برافو عليكم، فعلا هيكون مكانها هنا اهو. ادي 3.54. ازاي يا مستر؟ ما هي ال 5 دي يعني 50، ف 51 52 53 54. اوكي. طب النمبر ده يا مستر nearest to 3.5 or nearest to 3.6؟ قال لي لا، ده هو اقرب بص ل 3.5. So the number 3.54 it's nearest to 3.5. ودي اول ميثود عندنا يا مستر اللي هي الميد بوينت. تاني بنفكر يعني ايه ميد بوينت؟ يعني يا مستر بنجيب نمبر قبليه ونمبر بعديه، خلاص، وبعدين بنجيب النمبر اللي في الميدل. الميدل ده يعني بنزود 5 اكسترا على النمبر الصغير، وبعدين بنشوف النمبر ده قبل 3.5 ولا بعديها. اوكي يا حبايبي، يبقى دي كده اول ميثود اسمها الميد بوينت، ودي كنا خدناها في برايمري 4. يلا بينا نشوف ذا سكند ميثود، وميثود جميله جدا واعتقد ان كلكم بتحبوها وهتحسوا ان هي سهله جدا. يلا بينا نروح لكويستشن نمبر 2 and round each of the following to the place of the underlying digits. وده يا حبايبي من ضمن الراوندنج اللي كنا خدناه في برايمري 4 لما كنا بنعمل راوندنج ونقول، افتكر معايا، لما يجي بيقول لي rounding to the place of the underlying digit فبروح للunderlying digit اللي هي 9. وكنا بنيجي نقول ال9 دي بتعمل ايه يا مستر؟ بتقول لي ask one، تسأل النمبر its neighbor on its right وتقول له يا ترى انت poor number or rich number. لو poor number هتكون من ضمن فريق 0 1 2 3 4، ولو انت poor معناها انت مش هتعمل معايا اي حاجة. اوكي، يبقى انت مش هتديني اي digits. لكن لو انت rich number تبع 5 6 7 8 9 يبقى على طول لو انت rich هتعمل لي plus 1. اوكي، تعالوا نشوف ال 9 ask 1 يا ترى ال 1 poor or rich؟ قال لي لا دي poor number يا مستر، هتدينا حاجة؟ قال لي لا. طب وايه اللي يحصل؟ قال لي هنعمل لها replace with 0، يبقى ال 1 وال 6 هما الاثنين دول هيكونوا 0 0 and this 9 at the same point ادي 6 و 3 as the same. Again here 4 ask 8 يا ترى ال 8 poor number or rich number؟ قال لي لا ده ال 8 is rich. طب هتعمل ايه؟ تعمل plus 1 لمين؟ لل 4. So 4 becomes 5. طب وال 8 يا مستر ممكن نخليها 0 and ال 4 becomes 5 5.5. يعني الديجيتس التانية ينزلوا زي ما هما، لكن ال 4 نفسها تتغير تبقى 5 عشان الديجيتس اللي كانوا واقف جنبها اللي هو مين؟ ال 8 rich. وطبعا ال 0 we can cancel it. Okay? The next one. This one ask 9. 9 rich. So 1 becomes 2.00. And these zeros we can cancel it. Letter D. 0.087. 8 ask 7.
poor or rich. So 7 is rich. So 8 becomes 9, 0.0. طب وال 7 يا مستر ما تبقى 0 we can cancel it. The next one, 0, ask 8, poor or rich? No, it's rich. So 0 becomes 1. So 1 and 8 becomes 0, 0, and the 0 becomes 1.0. And these two zeros, we can cancel it. Letter F, 6, ask 7. Yes, 7 is rich. So 6 becomes 7, 3.20. طالما الزيرو خلاص يا مستر انا هكتبه في الرايت دوت ملوش لازمه خلاص تكتبوش مش مشكله. The next one 9 ask 8 وخلي بالك question دوت في تريك هنا take care. 9 ask 8 8 is rich صح كده؟ صح تمام. ال 8 دي المفروض لوحدها تبقى 0 اوكي طيب. ال 9 ask 8 يا ترى ال 8 rich number؟ yes it's rich so 9 becomes برافو عليكم 9 هتكون كام؟ 10. وما ينفعش نكتب ال 10 كلها in one place. طب هنعمل ايه يا مستر؟ بننزل 0 and carry up 1. Carry up 1. This 9 also becomes 10. ليه؟ عشان ال 1 لما جه على ال 9 بقت كام؟ 10. ما ينفعش نكتب ال 10 كلها in one place so write 0 and carry up 1. This 3 becomes 4 وما ننساش ال decimal point so the answer will be 4.000. طيب ممكن نكتب الانسر 4 بس it's right we can write the answer 4.00 على اساس ان هو كان عاوز الانسر لغايه ال hundreds فانا خليتها هنا لغايه ال hundreds اوكي طيب letter H 0.09 0 ask 0 خلي بالك الزيرو هتدينا حاجه لا يا مستر ده poor number so the answer will be 0. The next letter I 0.8 0 ask 8 poor or rich ال 8 rich so 0 becomes 1. The next letter J 1.4991 ask 4 so 4 is poor number so the answer will be 1 at the same لأن ال 4 poor. محدش يقول لي يا مستر طب ما ال 4 لسه هتسأل ال 9 لا أنا ماليش دعوة ال 1 اللي في ال 1 ديت هي اللي بتعمل ask لل 4 بس ما بنسألش حد تاني بعديها خالص. The next one 0 ask 8 so 0 ask 8 so 8 is rich so 0 becomes 1 so the answer will be 1.1. The next 2 ask 9 so when 2 ask 9 9 is rich number so 2 becomes 3 and the rich to 0.1. اوكي حبايبي يبقى ده فكره الراوندنج العادي طبعا ده اسهل كتير من فكره الميد بوينت. اهم حاجه تركز مين البور ومين الريتش. الديجيتال اللي بيسالك عليه بتعمل تحتيه اندرلاين وبتسال النمبر اللي واقف بعديه على طول يا ترى انت بور او ريتش ولو ريتش بيدينا 1 لو بور خلاص بيتعمل له كانسل خلاص والنمبر عندنا يفضل as the same. problem solving question number 3 وده مهم جدا جدا جدا. وهنلاحظ الكويستشن ده موجود في البوك سكول بوك كتاب المدرسه موجود عندنا. وخلي بالنا حبايبي في برايمري 5 بدا يهتم معانا كتير جدا في موضوع الوورد بروبلم. فلو انت لسه ما بتعرفش تعمل وورد بروبلم مش شاطر شويه في الانجليش you must read it and try to solve the question alone. لازم تحاول تقرا الكويستشن وتفكر فيه how can you solve it عشان ده كويستشن خلاص بقى مهم جدا جدا. صحيح احنا في برايمري 4 كان بيجي لنا كويستشن كده جميله وسهله ولذيذه برضه في برايمري 5 هيجي لنا كويستشن لذيذه بس محتاجين برضه ايه how can we read ازاي نقرا ازاي نتدرب عليه ده مهم جدا. طيب In this question, Mazen is planning a trip for Cairo to the waterfall region in Wadi Rayyan. Okay. He will travel 147.72. He will travel 147.72 kilometers. Round the distance to the nearest tenth. بس كده انت عاوز نعمل بس round to the nearest tenth؟ اوكي. سهل الكويستشن. مين هو التنث يا مستر عندنا؟ التنث is 7. 7 ask to poor or rich قالوا لا poor. اوكي. So 7 at the same point 741. خلاص يبقى Mazen is planning a trip it nearest to 147 and 7 tenths. وال2 راحت فين يا مستر؟ عملنا لها cancel لان هي اصلا المفروض هتتبدل بالزيرو and we replace it and cancel. Okay. Another question. Mazen stops to have a snack and stretch after driving 73.255 kilometers. Round the distance to the nearest hundreds. Okay, so this number
we want to make rounding to the nearest 100. يبقى أصحابنا اللي كانوا بيستصعبوا الكويستشن، لا ده موضوع سهل خالص، أنت بس read ويقراه كويس هتلاقي الكويستشن it's very easy. ركز في ال hundreds it's a 5. This 5 ask 5. Poor or rich? لا it's a rich number. So cancel this 5 becomes a 0 and this 5 becomes a 6, 2.73. And this 0 we can cancel it. ليه يا مستر عملنا لها كانسل؟ لان هو كان عاوز الكويستشن تو ذا نيرست hundreds، فانا وقفت هنا عند مين؟ عند ال hundreds وخلاص. اللي بعديها ممكن خلاص نمسحه ونقول له كانه مش معانا خلاص. Okay, the next one. A farmer is building a new fence for her sheep field. طيب اوكي. fence يا ولاد عامل زي السور كده، الراجل عنده زي building هيحط حواليه سور fence. For her sheep field في الحقل اللي عنده بتاع الشيب دوت. She wants to build a fence around the whole field. Okay. Round each dimension to nearest 10th. عاوزك تاخد كل dimension فيهم اللي هو ال 125.45 وتعمله rounding to the nearest 10th and also 89.52 meter rounding also to the nearest 10th. بس كده يا مستر؟ يبقى each dimension اللي هو length and width طالب منا ان احنا نعمل لها ايه؟ rounding. Okay, the answer. This 4 ask 5 poor or rich. لا ال 5 it's rich number. So 4 becomes 5.521. وال 5 ده حصل له ايه؟ حصل له cancel. The next one. 89.52. 5 ask 2 poor or rich. لا 2 is poor. So 5 at the same 0.98 and this 2 okay it's a cancel. Now we finish the problem solving and we know how can we solve it. It's easy. The last, choose the correct answer. من ضمن الكويستشن بنحب دايما تيجي معانا في الاكزام. لو جالي question فيه choose how can we solve it like this one. Round 8.099 to the place of the underlined digit. This 0 ask 9. So 9 is rich number. Okay. So 0 becomes 1. So the answer will be 8.1. The next. I want to round this number to the nearest thousands. Okay. Which one is thousands? Thousands place is 9. 9 ask 8. Yes 8. It's a rich number. طب 9 هتكون كام يا مستر؟ 10. ينفع نكتب ال 10 كلها؟ لأ. بنعمل 0 مكان ال 9 and carry up 1. ال 6 هتبقى كام؟ قال لي 7 والباقي هينزل زي ما هو. قال لي الانسر 2.57. Number 3 and number 4 I want from you to solve it as a homework and write the answer in the comment. عشان خاطري كل واحد سمع الفيديو لو سمحت اكتب الانسر في الكومنت. حتى لو لقيت حد من اصحابك كتب الانسر اكتب انت كمان الانسر. عايز اشوف مين شاطر هيعرف يحل الكويستشنز دي. خلاص اكتب لي question number 3 الانسر A or B or C or D. Question number 4 as the same. Number 5 which number could be rounded to 0.58? مين النمبر هنا لما اجي اعمل له راوندنج في A و B و C و D هيطلع الانسر 0.58. لو رحنا للتر A طب ال 8 اهي لو سالت ال 9 هتخلي ال 8 زي ما هي ولا تغيرها؟ لا ده ال 9 ريتش فهتخلي ال 8 المفروض تبقى 9. يبقى الاجابه ديت is wrong. انا عايز اخلي الحاجه اللي تطلع معايا 5 8 at the same. طب لو النمبر اسمه 5 7 ال 7 دي في حد واقف وراها؟ لا يا مستر فمش هعرف اعمل راوندنج هنا اصلا. يبقى دي كمان is wrong. The next one 5 9 قال لي لا كمان. قال لي letter D is right. ليه يا مستر؟ لأن ال 7 ask 7 صح كده؟ 7 rich number فتدينا 1 فيكون الانسر هيطلع معايا 0.58. يبقى هو من الأول كان بيسألك مين في دولت لو عملت له راوندنج يطلع معايا الانسر 0.58 فطلع معانا letter D. Question number 6 49.386 الانسر عندنا بقى 0.4 يبقى الانسر ده to the nearest A وانت مغمض عينك ال4 دي واقفه فين؟ في التنث يبقى على طول اروح اختار التنث على طول كده يا مستر. من غير ما ابص على اي حاجه ثانيه. ليه؟ اصل هي فعلا ال3 لما تسال ال8 هنلاقي ال8 ريتش نمبر فهتدينا 1 لكن انا على طول بروح للانسر واسال اخر ديجيت واقف فين؟ ده واقف في ال tenths عشان بعد البوينت يبقى الانسر اتعمل rounding to the nearest tenth. وكده حبايبي نكون افتكرنا تاني الميثودز how can we make rounding وكده نكون خلصنا concept 1. Thanks a lot for your good listening. See you inshallah in the new video.
Please ما تنساش تكتب لي الانسر in the comments of question number 3 and 4. Thanks a lot for your good listening. See you إن شاء الله in the new video. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.